النسخة اللي جبتها اليوم. خلينا نفتحها ونشوف، بسم الله. اوه، هاي غازيه، اوه، ريحه فاكهة قشطه كلش. تعالوا نجيب glass ثاني، بسم الله. اوه، هم بيضه، هم بيضة يا عيال، باعوا. بس هاي كلش يعني عتمة عتمة تحسوها، باع، بسم الله. wow، بالضبط طعم فاكهة القشطة بالضبط، ذيك اللي كنت اذوقها، بس هنا ضايفين له شوية حموضة حتى تصير شلون منعشة. بسم الله. حبيتها. وبنفس الوقت بغير دول يبيعون هذا العصير اللي هو عصير هاي الفاكهة، تتذكروها اللي اكلناها؟ او ما ادري ما اكلناها، يمكن هاي مو ماكليها. هي هاي عصير يسموها فاكهة الليتشي اعتقد او هيك. شوفوا، هذا فاكهة غريبة، ما اعرف شنو هي، خلينا نجربها. عشان عبالكم بابا هناك يبيعون كل عصاير غريبة، مو برتقال خوخ، برتقال خوخ، عصير البرتقال، شربت داليا برتقال، راني خوخ، شقونا شق. حجي هنا العصاير هنا. خلينا نذوق عصير فاكهة المدري شنو، الليتشي مدري شنو، بسم الله.